مشترياتي الاخيرة للجهاز، اروحوا نشوفوهم كيف كيف. سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت نوريكم واش شريت للجهاز اخر فترة، يعني مخلطه تاع الصيف وشتا. نبداو اول حاجة بتاع الصيف. شوفوا، نبداو باول حاجة هي هاد la robe. شوفوا لي la robe هذه تاع الدار، شوفوا جاية évasée large لتحتها، وهنايا شوفوا كيفاش تجي. انا هذه la couleur ما عنديش كامل في جهازي، يجي فيها هنايا لاستيك وهنا يديها كيفاش دايرين. vraiment غير لبستها عجبتني بزاف. هذه شريتها 100,000. البنات اللي عجبتهم راني شريتها مدويره، اللي عجبتها وحبت وتقدر تروح للدويره تقول لي راني نقول لها وين جاي exactement الحانوت. شوفوا شريت هاد ال nuisettes، هذه اول nuisette نشريها في الجهاز، ما عنديش كامل ال nuisettes. شوفوا قماشها بزاف شباب، coton qualité تاعو واو. شوفوا يجي فيها هنا الدونتيل، يعطيكم، ومن تحت تاني يجي فيها le dentelle هنا، شفتوه. هذه كنت خلصتها 120,000 مدويره تاني. هنايا l'affaire، شوفوا لي هاد الجبة تاع la marque Diamantina اللي معروفين غنيين عن التعريف. شوفوا يديها، شوفوا la couleur bleu ciel بزاف شابه، portée هايلة، يجي فيها حزامها ثاني بالساتان. استنوا دوك نوري لكم حزامو، هاو حزامو، حزامها بالساتان جاية col bateau. شوفوا هنا بالعقاش يديها بزاف شابين. البنات تخيلوا شحال شريتها، 150,000. لقيتها بالصدفة عند واحد كان يسولدي في، كان solde الجيب تاع الصيف، وبقات له غير هديه، قال لي اديها ب 150,000. تخيلوا يا البنات. وهذه هاد الموديل اصلا غالي في Diamantina، وكان تشوفوا في la page تاعو غالي. donc هنايا حسبها لي بهاد le prix تاع 150,000. ما تامنوش، فرحت بها بزاف. قولوا لي راكم نتوما فيها. جبت ثاني هاد ال serre-tête، هذا يتوالم معها الشباب ثاني. انا ما شريتوش على جالها، شريتو برك كيعجبني. شوفوا هذا شريتو على وحده عندها une page، وراني شاريه من عندها شوية البلايغ les serre-têtes. راح نشارك معكم ان شاء الله في المرات القادمة، ونقول لكم la page ديالها اللي تخدمهم، يعني تخدم خدمة بزاف بزاف شابه اللي تدوها نتوما مهنيين، تخدم بلايغ، تخدم كلش. اذا راكم مهتمين قولوا لي نعطيكم la page ديالها. شوفوا نبقاو في les affaires. شوفوا لي هاد ال sac يا جماعة، عجبني بزاف، عجبني قد ما نقول لكم عجبني ما نقدرش. parce que شوفوا انايا هدايا واحد الحانوت spécial في براقي، انايا toujours نشري من عنده les sacs، هو يبيع كامل les sacs، يعني les prix تلقاو عنده تاع 400 ال copie، عنده كلش. وثاني des fois حبات يديرهم promotion كيما هدايا. هذا خطره رحت لعندو لقيتو في ال orange كان دايرو promotion، هذا ب 150,000 يا البنات. بزاف شباب، qualité شابه. هنايا فيه جيب جاي في ال mauve clair، عجبني وانا هاد la couleur نموت عليها. شوفوا لي les détails اللي فيها تاع شانيل، يتفتح هنا، شوفوا يتغلق وفيه قجر لداخل. هذا الشباب عجبني. ثاني اللي مهتمين به راح ندير لكم فيديو وين جاي باش تعرفوه. البنات اللي يقدروا يروحوا البراقي يشروا من عنده، vraiment affaire ما تراطوهاش. انا يعجبوني بزاف les sacs تاعو، toujours نشريه من عنده parce que حاجة شابه de bon prix، surtout les soldes. فهمتوني؟ دوكا نتوما sac اللي يكون يدير 250 الف، 350، يصولديه ب 150، ça veut dire la qualité تاعو شابه، ماشي كيما كي تشرو نتوما sac يكون هو le prix تاعو تاع الصح 150 الف، ما يكونش la même qualité. هذه هي. ونوريكم ثاني في ال sac deuxième. شوفوا لي هذا وال sac deuxième، هذا هو le magnifique sac deuxième. هيا قولوا لي نتوما رايكم، انا ما نهضرش، نتوما قولوا لي رايكم. شوفوا la matière، la qualité. هذا يجي تقدروا ترفدوه بهذه. شوفوا البنات، شوفوا vraiment كي ترفدوه ما راحش يبان بلي تاع 150 الف. على بالي انا يعجبوني les sacs ديالو كي جاو ما يبانوش، يبانو de qualité. جي تفتح منا هكذا، وهنا يجي فيه مقسوم في النص، تجي فيه fermeture وتجي مع السلسلة ديالو. وهذيك السلسله، شوفوا السلسلة هنا جاية rose وهنا جاية بال doré. donc نتوما تحبوا ترفدوه بالسلسلة طويلة ولا بهذه كيما حبيتو. هادوما للزوج 150 الف للواحد هكذا. قولوا لي نتوما انا اللي عجبكم هذا ولا le mauve. نروحوا شوية للصبابط. شوفوا لي هذه شريتها للجهاز تاع صيف، شريتها 150 الف من الدويره. شوفوا الكارطونه تخسرت لي كامل، شفتوا شابه ونحب اللون الباج. وثاني حاجة اللي عجبتني فيها جاية confortable، هنايا confortable بزاف هايلة. هذه كيما قلت لكم شريتها 150 الف normalement. نبقاو في تاع الصيف. شفت هاد البليغة، شوفوها لي عجبتني cute كي جات فيها هاد الورده. هذه شريتها 60,000، هذه شريتها يعني باش نسيق بيها ولا ماشي تاع زعما نلبسها مع بيجاما، هذه درتها للشغل فقط. حبيت نزيد نشري وحده اخرى. عجبتكم؟ وهنايا عندنا bottes تاع الشتا. شوفوا كيفاش هذا شريته من براعي يعني. شوفوا تجي في la poche بزاف شباب يعني. هيا شوفوا ليا البنات، شوفوا هذا شريته شحال le prix ديالو؟ 570. شوفوا تاع l'importation هذايا، qualité تاعو واو. ما نكذبش عليكم هذا الموديل يعجبني بزاف، و surtout simple، ما فيهش جاي simple et beau. شفتوه عجبني هبل بزاف. وانتم قولوا لي رايكم في المشتريات ديالي، est-ce que عجبوكم ما عجبوكمش؟ هاي انتم قولوا لي. هاوليك le prix تاعو. وهذه هي هكذا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله يا ربي. استناو استناو، مازالوا زوج عفايس نوريه لكم قبل ما تخلص la vidéo. راني جبتها، شوفوا شوفوا لي هاد la robe جاية في ال bleu nuit، جاية تجي sur taille و mini. شوفوا تجي فيها une fente من les côtés، في لبستها هكذا ما تبان لكمش، بصح في لبستها بزاف بزاف عجبتني. تبان كيما هذوك تاع اللي يلبسوهم في التنس، عجبتني بزاف. شوفوا و le prix تاعها 50,000 يا مدام. هذا ما كان شفتوا لي. وهذه هي دوكا لحقنا صح la fin تاع la vidéo. ما بقى لي نقول لكم اتهلاو في روحتيكم، نتلاقاو في فيديو اخر. وثاني قولوا لي واش رايكم في كامل اللي شريتهم، est-ce que شابين ولا لا؟ عطوا لي كامل ارائكم. باي باي.